اقول منو دا يشرب الاسد مي؟ هذا. انت تشربه مي؟ إيه. من يشربه مي؟ هذا. ليش تشربه مي؟ مو سبعان. شبعان؟ إيه. شبعان يشربونه مي حبيبي؟ يسمونه من الحار ماي عمود يصير حار من ماي الحار. هسه انتو شبع مي هو الاسد لو لا؟ ها؟ شبع مي لو لا؟ صبلة. ده الصبلة؟ إيه بس الصبلة. انت الصبلة وقوا الشربة؟ اصيح الماما تحمسكم؟ مع اختك ما تخاف، ليش انت تخاف؟ قول. تخافين من ماما؟ تخافين من بابا؟ لا. تخافين من بابا؟ تخافين؟ تخافين؟ تخاف من ماما؟ لا ما.